سلام، جبت لكم وصفة الصابلي ناجحة 100%. ما عليكم غير ديروا حفظ la vidéo على بالي تسحقوها ان شاء الله في العيد. يجيكم خفيف، طري ويشد لكم اطول مدة. اما كريمة الحشو انا درتها في الفيديو السابق، ما عليكم غير تدخلوا وتشوفوها. هنا في la pâte تاعي في العجينة عندي 300 غرام تاع مارغرين تكون طرية بدرجة حرارة الغرفة، خلطتها ضربتها بال batteur، ومن بعد زدت عليها هنا كاس تاع سكر ناعم ممسوح، ضربتهم كامل مع بعض حتى يتخلطوا لي. زدت عليها حبه تاع بيض وصفار، وزدت عليها مغرف صغيرة تاع la vanille، 3 مغارف كبار تاع مايزينا، وثلاث مغارف كبار نتاع الزيت. ضربتهم مليح كامل حتى تخلطوا لي هذو المكونات. ومن بعد هنا بديت نضيف في الفارينه تدريجيا، وزدت عليهم كيس تاع خميره كيميائية. الفارينه bien sûr لازم تغربلوها باش تحصلوا على pâte ال sablé مليحة. نخلط كامل، ومن بعد هنايا نبدا نجمعها قلت لكم بالفارينه حتى تحصلوا على عجينه تاع الصابلي تكون هكذا بهذا القوام طرية. voilà هكذا نغطيها ونخليها تريح. ومن بعد نجي هنايا نفتحها، ما نفتحهاش رقيقه وماشي خشينه، دائما انا نستعمل هكذايا كيس شفاف باش نتفادى نستعمل الفارينه لانها راح تنشف لي العجينة تاعي. نجيب هنا الطابع تاعي، درت انا هذا الطابع تاع الورقة وبديت نطبع به بهذا الشكل ونحط في السنيوه تاعي. بعد ما طبعتهم كامل دخلتهم يطيبوا، هذا هو الشكل النهائي تاعو. وما تنساوش تدخلوا تشوفوا الجزء.